30 من يونيو هناك أزمة معيشية يعيشها المصريون صباح اليوم. طوابير على محطات البنزين، هناك أزمة بنزين وسولار. لنذهب إلى ضيفنا من القاهرة نسأله عن ذلك وعن التأثيرات من كل هذه الاستحقاقات على الاستحقاق السياسي 30 يونيو وأيضا هذا الموضوع المعيشي على سوق الأسهم. معي السيد محمد جاب الله خبير الأسواق المال ينضم إليها من القاهرة. أستاذ محمد صباح الخير، هل لك أن تصف للمشاهدين الصورة اللي وصفت لي إياها هذا الصباح؟ زحمة السير، الخانقة، الطوابير على محطات البنزين وهذه الأزمة التي يعيشها المصريون اليوم بالنسبة للسولار والبنزين. صباح الخير. أولا الحقيقة احنا بقالنا أكتر من أسبوع تقريبا الوضع عمال يزداد سوءا يوم بعد يوم. من أكتر من 4 أيام ازدادت الزحام على محطات البنزين امبارح وأول امبارح والنهاردة الصبح. والحقيقة ليا تجربة شاقة وأنا جاي النهاردة، أخدت الطريق هو 15 كيلو في 3 ساعات. اختناقات مرورية، إصابة بالشلل التام في بعض المحاور المرورية اللي بتحتوي على محطات بنزين. الموضوع من فترة طويلة الحقيقة كان بتواجهنا صعوبات في السولار فقط. زي ما بقول لحضرتك من أسبوع أو 10 أيام ابتدت تظهر نفس الأزمة اللي كانت موجودة في السولار فقط. حاليا بقت الأزمة في السولار والبنزين بكافة تدرجاته. ابتدت ببنزين 90 وما كانش موجود في السوق غير بنزين 92 و95، ثم اختفى بنزين 92 ومؤخرا اختفى 95. أصبح المواطنون الحقيقة وأنا منهم بنصلي الفجر وننزل نقف على محطات البنزين على ما بيجي الدور بتكون صلاة يعني الظهر. للأسف أستاذ محمد عم بترجع لي أيام الحرب بلبنان، يعني كان يصير فينا نفس الشيء. يعني للأسف أنه عم بتعيشوا هيدي التجربة المرة بالحياة المعيشية. كمان القطاع الصناعي يتضرر. بالأمس سمعنا وصباح اليوم هلأ عم بتأكد عدة شركات اسمنت أعلنت عن توقف الإنتاج، البعض منها بالكامل والبعض الآخر جزئيا. مصر بني سويف وجنوب الوادي للإسمنت توقف الإنتاج نتيجة توقف ضخ الغاز. عندنا اسمنت قنا بتقول عم تعمل بالمازوت ولديها مشاكل في الحصول على احتياجاتها منه. فبالتالي بالأمس رئيس شعبة الإسمنت بمجلس الغرف قال أنه 60% من خطوط الإنتاج الإسمنت موقوفة. فما تأثير كل ذلك على أسهم شركات الإسمنت والأسهم الصناعية في السوق؟ والله يعني احنا ممكن نتكلم بصورة اوسع شوية. الموضوع بتاع ازمة المحروقات ده بيؤثر اجتماعيا او معيشيا بالصورة اللي انا وضحتها لحضرتك في شرحي للازمة. بالنسبة للوضع السياسي احنا داخلين على تظاهرات 30/6. اعتقد حتى ان الدعوات للتظاهرات ستبدأ من اليوم لسماع خطاب الرئاسة النهاردة من الميادين الكبرى ومن امام وزارة الدفاع. بالنسبة للوضع الاقتصادي طبعا احنا حدث ولا حرج. الموضوع بتاع أزمة المحروقات يؤثر أولا في الصناعات كثيفة استهلاك للطاقة، أهمها الأسمدة والأسمنت. وزي ما حضرتك ذكرت في التقرير إن توقف جزئي وأحيانا كامل بالنسبة لبعض الشركات نظرا لعدم وجود الطاقة. الجزء الثاني للأسف هيأثر طبعا الحالة النفسية للمصريين كلها بتسوء يوما بعد يوم. احنا داخلين على شهر رمضان، كل ما هو بيستهلك او كل نواحي الحياة بتعتمد على النقل. دلوقتي انا لما اعمل ازمة في الوقود كويس، بالتالي كل السلع المرتبطة بالنقل او اللي هي بيتم نقلها بالتالي ممكن ان هي تختفي. استاذ محمد انا بدي رايك بموضوع معين قبل ان يدهمنا الوقت، معلش، لانه هلا السوق المصريه مرتفعه 3%. الاي جي اكس 30 رغم استحقاق 30 يونيو كما تتحدث. السبب OCI تم وقفه عن التداول لانه ارتفع اكثر من 5%، لانه اعيد الى التداول اليوم. وقالت الشركه انها حصلت على موافقه الهيئه الرقابه بالنسبه للعرض المقدم من OCI NV لشراء OCI مصر، سهم لكل سهم او سعر شراء كاش 255 جنيه. برايك هل السهم بالسوق بده يطلع ليوصل لل
255 جنيه، وهل هو الذي يرفع البورصة اليوم؟ لأن عدا ذلك الصورة قاتمة، يعني هو اللي رافع البورصة. الحقيقة هو سهم اوراسكوم للإنشاء بيحتل حوالي 28% من وزن المؤشر الرئيسي في البورصة المصرية. كان العرض مقدم ب $42 قبل الأزمة بتاعة OCI مع مصلحة الضرائب، وتم تخفيضه ل 255 جنيه تقريبا $36. السبب الرئيسي طبعا في ارتفاع السوق المصرية النهاردة هو اوراسكوم للإنشاء، لأن هو سهم قيادي أو هو السهم الوحيد اللي عليه أخبار إيجابية. ما دون ذلك كل الأخبار على بقية الأسهم سلبية ومتأثرة بالاحتقان في الشارع السياسي. من النهاردة زي ما بقول لحضرتك، النهاردة تبدأ الدعاوى لتظاهرات استعدادا ليوم 30. أعتقد أن السوق هيمشي بالصورة العرضية في الفترة القادمة، بغض النظر عن الانفراجة اللي حصلت فيه النهاردة بخصوص OCI، لأن ده يعتبر حدث عارض إلى حد ما إلى حين ان احنا نعدي مرحله ما بعد 30/6 ونشوف الاوضاع. نعم. هيبقى شكلها ازاي. استاذ محمد اعذرني لان انتهى وقتنا بدون استقرار. معلش اعذرني، انتهى وقت البرنامج. استاذ محمد جاب الله الخبير باسواق المال، شكرا جزيلا لك. نهايه نبض السوق مشاهدينا. الامر عندها ام ان للقصه ابعادا لم يرها العالم؟ مهمه خاصه الخميس 9:30 على شاشه